تحياتي لكم حبايب قلبي، وهاي القصيدة إهداء من أخوكم سفير. أقول لا تحط عينك على ما يشتهيك، تصير صلف عيون شماتك عليك، ولا تبيع الباعك بسعر التراب، لابد يوم يصير عنده ويشتريك. ولا تسلم، لا قصدي سلم، بس سلامك لا يطول، بس يطول واسك ينكسر لو جاوب هلا. ولا تحب، لا قصدي حب، بس حب خفيف، ماكو حب يفوق حب عنتر العبلة، وعبلة ما صارت إله. اللي يحب بأفعاله مو بالتسميات، حب صدق سميه كره، حتى لو صار الكره تتحمله. أنا ربيت وإجا غيري خذاك، واقنعت روحي غصب عني خذوك. انت غايب والسبب قلبي اشتهاك، وقلت غايب لأن شمات اشتهوك. للأسف حقد اللي يكرهون عماك، دروا بس وياك ضعف استخدموك. ومن سألتك عالذبح قلت لي حلال، ليش قلت لك؟ قلت لي ذبحك عالشرع، يلي ما غزر ملح زادي معاك، غزر بحلق طعم ملح الدمع. كلهن وعودك مثل كذب السراب، وحشى السامع ويشسع النعل صدق كلهن شلع. بما ان السمع من عند الحواس، اذا ينحس الحكي ما ينسمع. انا عايش بس اضوي لك دروب، كافي مو مليت من دور الشمع. جروحي تستنكف تسميهن جروح، كبرا واصغر جرح بيه الفرع، كبرا واصغر جرح بيه الفرع. تحياتي واخوكم سفير.